بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. قناة المراعي لتسمين العجول والأبقار الحلاب. حلقة اليوم بعنوان إزاي تخلي حيواناتك تاكل طوال اليوم، إزاي تعالج الحيوانات الضعيفة وتخليها تسمن في أقصى وقت، في أسرع وقت. تمام؟ حيواناتك سواء أبقار سواء عجول سواء أي نوع من أنواع الحيوانات عايز تسمنها في فترة وجيزة أو بتعاني من ضعف شهية، شاهد الحلقة دي للنهاية والله هتستفيد. أولا زي ما احنا عودناكم المصداقية في تقديم المعلومة وتكون كاملة، بنذكر الشيء مميزاته وعيوبه. اولا عشان نعالج ضعف الشهية عند العجول او ابقار لازم نحدد المرض، نحدد نوع المرض وازاي نعالجه. تمام؟ فعلاج ضعف الشهية في 3 اسباب اساسيين لضعف الشهية: سبب طبيعي وسبب مرضي، وفي عجول سليمة بس عندها بتعاني من ضعف الشهية. السبب الطبيعي في 3 انواع. الطبيعي مثلا بقرة على وش ولادة قبلها ب20 يوم، شيء طبيعي الشهية بتاعتها بتضعف، وبعد الولادة ب20 يوم الشهية بتاعتها برضك بتكون ضعيفة. عجل تم تغيير العلف مرة واحدة، انا باكله مثلا ذره وفول صويا وردة، رحت مغير له الى ذره وكسب بذرة القطن وكسب سمسم وردة، فكده غيرت مواد العلفة بدون ما اعمل عملية تجريد. طب ايه تاني؟ عمر العجل، نوع الاكل بتاع العجل، جايبه من السوق، هو كان عايش على البرسيم وانا عايز اعيشه على العلف، فهنا في تغيير في مواد العلف. فدي امور كلها طبيعيه، سواء الابقار على وش ولاده او العجل اللي غير العلف او عمر العجل او العجل اللي بياكل برسيم وعايز اكله علف، دي كلها امور طبيعيه. مع التجريد هتيجي، يعني البقره بعد ما ترتاح من عمليه الولاده هتبدا تاكل وشهيتها هترجع بالتجريد، والعجول نفس القصه. طب ايه السبب الثاني؟ سبب مرضي. شاهدوا حلقة للنهاية، هنقدم أنواع علاج وفواتح شهية جديدة لأول مرة. مرضي إن يكون العجل مريض، شيء طبيعي، عنده حمى قلعية، جلد عقدي، الشهية بتاعته بتتراجع، فشيء طبيعي لازم أعالج من المرض الأول، أعالج المرض ثم أبدأ في عملية علاج ضعف الشهية. طيب النوع الثالث إن عندي عجل سليم أو بقرة سليمة بس بتعاني من ضعف شهية. احنا حلقة اليوم ركزنا على العجل السليم او البقرة السليمة اللي بتعاني من ضعف الشهية، ازاي نعالجها. اول حاجة بنقدم لها ممكن تدي محلول سكري اللي هو جلوكوز، تمام، 5% لمدة 4 ايام في الوريد، ده هيرفع الشهية معاك. جلوكوز لمدة 4 ايام متصلة هيرفع الشهية معاك في الوريد. ملحوظة، ممكن تضيف مع الجلوكوز تضيفي 10 ملي كالسيوم، 2 ملي بيكساميزون، تمام، عشان يعالج الالتهابات، لو عنده التهابات بيعالجها معاه، والكالسيوم لو عنده نقص من الكالسيوم يبقى تديله 10 ملي كالسيوم و2 ملي بيكساميزون مع المحلول اللي هو ايه؟ المحلول السكري او الجلوكوز، تمام، 5%. ده هيحسن شهية العجل قوي. دي الحالة الأولى. طيب الحالة الثانية مركبات الكالسيوم، ممكن تدي أي نوع من مركبات الكالسيوم، أي نوع، 20 جرام أو 30 20 إلى 30 ملي، 20 إلى 30 ملي كل يوم لمدة 4 أيام أو 5 أيام متصلين تحت الجلد. 20 إلى 30 ملي تحت الجلد لمدة 4 أيام أو 5 أيام متصلين، برضك هيرفع معاك الشهية. في إيه النوع الثالث؟ مركبات الفسفور. عندي مركبات الفسفور الكافوزال والفتوزال والكافوا، عندي مركبات لا تحصى ولا تعد. ممكن ندي برضك 20 ملي ل4 أيام من 20 للحيوانات الكبيرة، و5 للحيوانات الصغيرة، و10 للحيوانات المتوسطة. أي نوع من مركبات الفسفور، أي نوع متوفر عندك.
اللي بعدهم رقم 4 عندي مركبات الريسال أرزينال. الريسال أرزينال ده مركبات فاتح شهية. مثال التوني بسكيت، عندك الارتينال، انواع كثيره منه. الارتينال او التوني بسكيت ده كله من مركبات ريسال ارزينال اللي هي فاتح شهيه. طيب رقم 5 ايه؟ عندي الفيتامينات، وعنده نوعين من الفيتامينات، مالتي فيتامين يعني مجموعه تشتمل مجموعه او عناصر كثيره من الفيتامينات. طب والنوع الثاني اللي هو ألف دال 3 ه، ده يشمل 3 أو 4 عناصر من الفيتامينات. تمام؟ ممكن ندي 20 ملي للحيوانات الكبيرة، و15 للحيوانات المتوسطة، و10 للحيوانات الصغيرة. 5 أيام تحت الجلد متصلين. تمام؟ ده بردك هيرفع الشهية بردك معايا. طيب عندي ايه تاني؟ عندي اخر حاجة فاتح الشهية البودرة اللي بتجيبها من الصيدليه. اي صيدليه بيطري بيقول لك عايز كيس فتح شهيه، بيديك كيس البودره ده. تمام؟ دي عباره عن مكملات غذائيه. مكملات غذائيه بتعمل على حفز، يعني بتلعب بتحس الحيوان على الاكل، زياده الاكل، وبترفع من عمليه انتاج سواء الالبان او اللحوم ونمو الجسم. بيساعد على نمو الجسم. ولو البقره بتساعدها على انتاج الالبان. ليه؟ لان انا ما دام خليت العجل الكلب الشهيه بتاعته ارتفعت، شيء طبيعي الالبان هتزيد. لو عجل اللحوم هتزيد. فعندك فاتح شهيه اللي هو البودره، وعندك مركبات ريسال ارزينال، وعندك مركبات الفسفور، وعندك مركبات الكالسيوم، وعندك كمان المحلول السكري اللي هو جلوكوز. تمام؟ على فكره الجلوكوز كويس قوي لو انت استخدمته ال4 ايام او 5 ايام متتاليين، بتدي جلوكوز. ولو ضفت عليه كالسيوم مفيد جدا فوق ما تتخيلوا يا جماعه. هتحس ان العجل مختلف خالص قبل ما تدي الجلوكوز حاجه، وبعد ما عطيت الجلوكوز حاجه تاني. تمام؟ ودي معاك كالسيوم 10 ملي كالسيوم. دي حلقه بتتكلم فيها عن فواتح الشهيه. ده على حسب سواء المرض طبيعي او الطبيعي احنا قلنا مع التجريد هيتعالج. لو مرضي اعالج المرض ثم ابدا بالكورس العلاج اللي انا قلت عليه ده. اختار اي نوع فيهم، اي نوع في ال5 اللي انا قلتهم هينفع معاك. تمام؟ والنوع الثالث اللي هو النوع ان العجل سليم او البقره سليمه بس الشهيه بتاعتها منخفضه جدا. تمام؟ قناه المراعي تسمين وعجول ابقار حلاب. لو انت استفدت باي شيء يا ريت ادعمنا بلايك، ما تنساش تعمل لايك وعلق باي تعليق. تمام؟ وما تنسوش تشتركوا في القناه ليصلكم كل جديد ان شاء الله.